Salam alaikum. إذا قبل ما ندوزو لا série d'exercices في لو كور دي غروندور فيزيك لي كونتيتي دو ماتيير، انا غادي نعطيكم واحد التلخيص ديال هاد الدرس اللي غادي نجمع لي غروندور فيزيك كاملين ولي سامبول ديالهم ونشوفوا العلاقه اللي كتجمعهم مع لا كونتيتي دو ماتيير. يعني بالنسبه لهذا التلخيص راه غادي ينفعكم وانتم كتخدموا لي زيكزارسيس، لان غيكونوا هاد العلاقات كاملين قدامكم وغادي تعرفوا شكون اللي فيهم غادي تخدموا، يعني انطلاقا من لي دوني ديال لي زيكزارسيس شكون في هاد لي ريلاسيون اللي غادي تخدموا باش تجبدوا لا كونتيتي دو ماتيير ولا تلقاو دوطر غروندور. اذا نبداو بلي غروندور فيزيك. alors فاش كنكتبوا ان مينيسكول كنعنيو بها لا كونتيتي دو ماتيير لي لونيتي ديالها هي لا مول. alors بالنسبه ل n ماجيسكول كنعنيو بها لو نومبر دو بارتيكول، يعني في واحد ليشونتيون شحال فيها ديال لي بارتيكول ايدونتيك. alors بحال هاد لي بارتيكول يقدروا يكونوا دي زيون، يقدروا يكونوا دي موليكول ايدونتيك، يقدروا يكونوا دي اتوم ايدونتيك. alors بالنسبه ل Na سي لا كونستانت دافوغادرو، شحال كتساوي سي 6,02 fois 10 à la puissance 23، l'unité ديالها هي المول موان ا. alors بالنسبه لبتي ام كنعنيو بها لا ماس. اذا بالنسبه ل M ماجيسكول سي لا ماس مولير، سي لا ماس دون مول. alors V سي لو فوليوم هو الحجم، VM سي لو فوليوم مولير هو لو فوليوم دون مول. بالنسبه لغو سي لا ماس فوليوميك، مي في بعض دي ليفغ كنلقاو هاد لو سامبول اللي كنسميوه مو، اذا اما كنرمزوا ليها بغو ولا بمو. بالنسبه لدي سي لا densité. alors بالنسبه لسي سي لا concentration molaire. الا زدنا حداها ام سي لا concentration massique. P سي لا pression. T سي لا température ولا كنرمزوا ليها بتيتا. alors غالبا فاش كتكون هاد لا température بدوغري سلسيوس راه كنرمزوا ليها بتيتا، فاش كتكون بالكيلفين كنرمزوا ليها بغون تي. alors R سي لا constante des gaz parfaits. alors هادو هما لي غروندور فيزيك اللي غادي نحتاجو في هاد الدرس. دابا غادي ندوزو لا ريلاسيون اونتر لي غروندور فيزيك و لا كونتيتي دو ماتيير. alors هاد لا ماتيير بصفه عامه تقد تكون لا ماتيير هي الماده، يعني تقد تكون سوليد ليكيد غاز. alors بالنسبه لهاد لي زيتا فيزيك كاملين نقدروا نخدموا هاد لي ريلاسيون باش نجبدوا لا كونتيتي دو ماتيير. alors نقد نحسب لا كونتيتي دو ماتيير بهاد العلاقه n est égal n هنايا n ماجيسكول هي لو نومبر دو بارتيكول ديفيزي بار لو نومبر دافوغادرو. alors نومبر دافوغادرو لونيتي سي مول موان 1 وهاد لا كونتيتي دو ماتيير دائما خاصني نلقى لا مول. اذا هنايا بالنسبه للعلاقه الثانيه نقدروا نحسبوا الا كانت عندي لا ماس غادي ندير n est égal لا ماس ديفيزي بار لا ماس مولير. alors بالنسبه لا ماس مولير راه كتكون دائما كيعطيوها لي في التمرين بالغرام بار مول. alors هنا نرد البال بان لا ماس خصها تكون بالغرام باش غادي نختزل بهاد الغرام وتبقى لي لا كونتيتي دو ماتيير بمول. دابا كنعرفوا بان هاد لا ماس راه عندها علاقه مع لا ماس فوليوميك. alors la masse volumique c'est la masse divisée par le volume. اذا كنعوض لان في شي تمارين ما غاديش يعطيوكم لا ماس مي غادي يعطيوكم لا ماس فوليوميك. alors كنعوض لا ماس بلا ماس فوليوميك فوا لو فوليوم ديفيزي بار لا ماس مولير. اذا هنا عاوتاني خصني نرد البال لي زونيتي. alors قلنا هاد لا ماس مولير كيعطيوها لكم في التمرين بالغرام بار مول. alors هاد لا ماس فوليوميك خصها تكون بالغرام par exemple par litre ولا par millilitre، المهم تكون بالغرام. ولا راه الا كانت بالكيلوغرام ما بغيتيش تحولها للغرام راه خصك تحول هاد لا ماس مولير. اذا انت ديما خلي هاد لا ماس مولير كما كيعطيوها لك، يعني لا فالور اللي كيعطيوك بالغرام بار مول. هاد لا ماس فوليوميك رد البال خصها تكون بالغرام بار لتر. باغ اكزومبل الا كانت بالغرام بار لتر راه هاد لو فوليوم خصك تاخدو باللتر. علاش؟ باش كتبدا تختزل بهاد لي زونيتي باش في التالي شنو كيبقى لك المول. ميم شوز هنايا عاوتاني الا عطاوني في التمرين لا دونسيتي. alors الا عطاوني لا دونسيتي كنعرف بان لا دونسيتي est égal la masse volumique divisé par la masse volumique ديال واحد لو كور دو ريفيرونس، يعني واحد الجسم مرجعي. كاين جوج الحالات، اما كيكون عندي هاد لا ماتيير كتكون سوليد ولا ليكيد. alors بالنسبه لي سوليد ولي ليكيد
كناخذوا هاد لو كور دو ريفيرونس هو لو، يعني كنقسموا هاد لا ماس فوليميك ديال هاد لو سوليد ولا لي ليكيد على لا ماس فوليميك دو لو. مي الا كان عندي ان غاز راه غادي نقسم هاد لا ماس فوليميك دو غاز ديفيزي بار لا ماس فوليميك ديال لير. يعني الا كان عندي سوليد ليكيد كنخدموا لو لا ماس فوليميك دو لو، كان عندي غاز كنخدموا لا ماس فوليميك دو لير. اذا قلنا بان لا دونسيتي سي لا ماس فوليميك ديفيزي بار لا ماس فوليميك ديال لو كور دو ريفيرونس. اذا كنعوض دابا لا ماس فوليميك شنو غادي تساوي؟ سي لا دونسيتي فوا لا ماس فوليميك دو كور دو ريفيرونس، وكنعوضها هنايا وكتعطيني علاقه جديده ديال لا كونتيتي دو ماتيير. دابا ندوزو للحاله اللي كيكون عندي اون سوليوشن. الوغ اون سوليوشن يعني محلول. لا سوليوشن يعني كيكون فيه لو سولفون اي لو سوليوتي، يعني المذيب والمذاب، وحنا كنخدموا غير بلي سوليوشن اكوز، يعني اللي لو سولفون فيهم هو لو، يعني المذيب هو الماء. الوغ في هذه الحاله اللي كيكون عندي لا سوليوشن كيفاش نحسب لا كونتيتي دو ماتيير ديال لو سوليوتي؟ سي لا كونسونطراسيون ديال هاد لو سوليوتي فوا لو فوليوم ديال لا سوليوشن كامله. الوغ كنعرف بان هاد لا كونسونطراسيون عندها علاقه مع لا كونسونطراسيون ماسيك. الوغ الا بغيت نخدم لا كونسونطراسيون ماسيك كنعرف بان لا كونسونطراسيون ماسيك سي لا ماس ديفيزي بار لو فوليوم. Alors la concentration massique c'est la concentration molaire fois la masse molaire. إذا كنعوض هنايا la concentration molaire بهاد la concentration massique divisée par la masse molaire وكتعطيني علاقة أخرى اللي كتجمع لي ما بين la quantité de matière وما بين la concentration massique. ندوزو دابا لي غاز. alors إلا كان عندي ان غاز نقدر نحسب la quantité de matière بهاد لي غولاسيون كاملين اللي شفنا هنايا. مي كاينين دي غولاسيون اللي خاصين غير بلي غاز، يعني ما نقدش انا نحسب لا كونتيتي دو ماتيير نطبق هاد العلاقه باش نحسب لا كونتيتي دو ماتيير دان سوليد او دان ليكيد. يعني هادو اللي هنايا اللي جمعتهم لكم في هاد البارتي هادي راهم خاصين غير بلي غاز. يعني الا كان في التمرين عندك ان غاز هو اللي طبق هاد لي دو غولاسيون هادو. وبالنسبه لا غولاسيون الاولى الا كان عندي لو فوليوم و لو فوليوم مولير، الوغ كنحسب لا كونتيتي دو ماتيير سي لو فوليوم ديفيزي بار لو فوليوم مولير. في التمرين كيكونوا عاطينك شحال هو هاد لو فوليوم مولير، ولا كيكونوا عاطينك شحال لا طومبيراتور وشحال لا بريسيون، لان هاد لو فوليوم مولير كيتبدل غير الا تبدل لا طومبيراتور ولا تبدلات لا بريسيون، ما كيتبدلش الا بدلنا لو غاز. الوغ الا عطاوك لا طومبيراتور ولا بريسيون يقد يقول لك حسب هاد لو فوليوم مولير، ولا الا بغى يسهل عليك في التمرين كيعطيك لو فوليوم مولير، يعني كيعطيك لا فالور ديالو في داك الشروط اللي خداو ديال لا طومبيراتور لا بريسيون. دوزو العلاقه الثانيه. لو الا عطاوك في التمرين لا بريسيون لو فوليوم لا طومبيراتور، الوغ تقدر تحسب لا كونتيتي دو ماتيير في هذه الحاله سي بي في ديفيزي بار ار فوا تي. ار هي لا كونستانت دي غاز بارفي اللي كيعطيوكم لا فالور ديالها سي 8.314. l'unité ديالها هي الباسكال فوا المتر كوب فوا الكلفن موان 1 فوا المول موان 1. الوغ هنايا فاش تطبق هاد لا غولاسيون هادي رد البال لي زونيتي، هاد لا بريسيون خصها تكون بالباسكال، هاد لو فوليوم بالمتر كوب، ولا طومبيراتور بالكلفن. يعني الا كانت بدوغري سلسيوس راه غادي تحولها بالكلفن، غادي تزيد عليها 273.15 باش تولي هاد لا طومبيراتور بالكلفن. الوغ بالنسبه لهاد لو فوليوم مولير قلنا يقد في التمرين ما يعطيكش لا فالور ديالو، يقد يقول لك حسبو، يعطيك لا طومبيراتور ولا بريسيون يقول لك حسب هاد لو فوليوم مولير. الوغ بالنسبه لو فوليوم مولير غادي نجيو لهاد العلاقه هادي. الا كنا كنخدموا ب 1 مول، يعني الا خدينا ان ات ايغال 1 مول، راه غادي يكون هاد لو فوليوم هو لو فوليوم مولير، هو لو فوليوم دون مول. اذا هنايا غادي نعوضوا هاد في في ام يعني لو فوليوم مولير، وهنايا ام غادي نعوضوها ب 1 ونجبدوا شحال هي في ام. الوغ في ام في هذه الحاله هي ار، غنجيبو ار فوا تي هنا ديفيزي بار بي. الوغ في ام est égal ار تي ديفيزي بار بي، كيكونوا عاطينك تي لا طومبيراتور ولا بريسيون، الوغ تقد تحسب هاد لو فوليوم مولير في هذه الحاله. دوزو دابا لا دونسيتي. الوغ بالنسبه لي غاز راه ممكن نحسب لا دونسيتي غير بلا ماس مولير، يعني يكون عندي لا ماس مولير دو غاز راه غادي نقسمو على 29 وغادي يعطيني شحال لا دونسيتي. راه هاد لي غولاسيون كاملين هادو ما يمكنش نطبقهم الا كان عندي ان سوليد و ان ليكيد.
هادو هما لي غروندور فيزيك كاملين اللي كاينين في هذا الدرس، والعلاقه اللي كتجمعهم بلا كونتيتي د ماتيير. اذا شنو بقى لكم نتوما غير تشوفوا ليكزارسيس لي دوني ديالو، تشوفوا شكون هي العلاقه اللي غادي تطبقوا في هذا ليكزارسيس. الوغ ضبطوا هذا الدرس مزيان، راجعوه مزيان، خدموا فيه بليزيور زيكزارسيس، راه فيه لي نوسيون دو باز في الشيمي كامل. الوغ بالنسبه لهذا التلخيص راه غادي نخليه لكم في الانستغرام.